الآن مسك ختام هذا المهرجان المبارك مع الرادود الحسيني الملا عادل المنصوري، فاستقبلوه بالصلاة على محمد وآل محمد. أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بس شوية صدى شوية. قال الإمام الحسين عليه السلام: الأمة التي تنسى شهدائها لا تستحق العيش. ونحن في هذه الساعة نقول: أبا عبد الله، كيف ننسى الشهداء الرجال الذين قدموا أرواحهم بطبق الإخلاص إلى الله عز وجل وإلى هذا الدين. ويقول أمير المؤمنين عليه السلام: لا خير في رجل لم يبكى عليه. حقك هؤلاء لهم جاه عند الحسين عليه السلام. وواقعا الآن لما جيت إلى هذا المهرجان العوائل الشهداء واقعا مهنئ لا معزي، أهنأهم بأن أبناءهم هم أنصار الحسين، واستخيرهم الإمام الحسين له أنصار ومحبين، فهنيئا لكم. ولكن الفراق صعب. كثير أعزاز أخذها الموت تدرون، والمفارق عزيز بقلب نيران. كثير أعزاز أخذها الموت تدرون، والمفارق عزيز بقلب نيران. عليهم من دماء خل تبكي العيون، وخد كل من يتيم بدمع غرقان. لو الندر نحبهم عنا يمشون، نظمهم بالقلب ولا يظل حيران يا أبوي. لجن قدار رب وحكمته ما يظلون، إن كتب باللوح ما يخلد إنسان. يظل حب الحسين بقلب مدفون، ندفنا وياي حد ما ألبس أجفان. أحد الأخوة ينقل لي يقول: بنت أخوي لما يجن الليل ما تنام تتذكر أبوها، وحقك يقول لما نجيب دشداشة أبوها وتشتمها يقول وظل تبكي عليه إلا تنام. تقل أبويا اتدلل عليك اتدلل عليك، حسبالي يا أبويا اتدلل عليك. سطيني صدى الجهاز. والله أبويا اتدلل عليك اتدلل عليك، حسبالي يا أبويا اتدلل عليك. مويا اتدلل عليك اتدلل عليك، وتندحني باسمي وعدني ليك. تقل ابويا ابويا بالضيم ظليت، بالضيم ظليت، صدق شال الابو بالضيم ظليت. تقل ابويا يعود للدار
للدار، والله يعود للدار ويقعدن بنات صغار وكبار. تقول ابويا كاتلتني يا ابويا الفرقه والله قاتلتني. آخ تقول ابويا مجابلتني واصورك الحلوه مجابلتني. تقول ابويا ما جاوبني يا نحاجي يدن ما جاوبني. ابكي للشهداء وحقك تدخل السرور في قلب الحسين سيد الشهداء. شهداء العقيدة ذولا احنا شنقل لهم بالليلة هاي؟ نقل لهم شلعتوه يا البن نجف قلبي شلعتوه. والله يا اخويا شلعتوه وانا صوت من نصيحة ما سمعتوه. اخ وين يا قلبي نقل لهم لو يوصل عتاب يا ناس لأهل النجف لو يوصل عتاب. والله يا اخويا عتاب انا كل يوم اود ويا الهوى الهاب. نقول لك خويا بسكم غياب كافي يا خود وبسكم غياب ولا. نقول لهم ايام حلوات مرن علينا ايام حلوات. والله خويا ايام حلوات وبس ما طولن كل شقليلات. نقول اخويا ساعات يا ناس كون اليموت يعود ساعات. والله ساعات يا ناس والله وقعداتنا وياهم قليلات. هاي احد ام الشهداء من اهالي الديوانيه عندها 2 اولاد سبحان الله استشهدوا ومقبلين على زواج. هاي لما يصير وقت الغروب هاي قلب والده تعرف الوالده. وحقك لما يصير وقت المغرب ما تقعد بالبيت الا يجي ابنها اذا يتاخر اللقمه اللي بحلقها تنطيه اياه تتلقاه هلا يما عساك ما تعبان. فلما استشهدها ما تقدر تقعد بالبيت تقعد بباب البيت وتظل تنعى اولادها. فالأحد المشايخ اجوا أهلها عمامها يابا احنا عشائر ما يصير انت حرمة اقعد ببيتك وانعي وتأسب أم البنين. يقول أحد المشايخ رحت حاجيتها قلت لها تأسب أم البنين. يقول ولكن صوتها يفسر هذا الصخر. قالت لا أنا متأسب أم البنين بس اسمع هذا البيت النعر دقل لك بيه. يقول التفتت لي قالت لي يقولوا للناس هيدي يا خويا هيدي انا ما اقدر نروح ومش بيدي يا خويا مش بيدي يا خويا انا مسودنا وجذر حديد يا خويا والله انا رايح من عندي ولادي تقل لي يمة نخيل
تنخت يا يمه من طحت بمن تنخت والله يا يمه تنخت يا لبعدك شباب وما دنت تقول له يمه يا ريت ياخذني الاجل وياك يا ريت والله يا يمه ياخذني الاجل وياك يا ريت. هالبيت هذا لأم البنين، هاي أيام أم البنين لقضاء حوائجكم. تعرف أم البنين كل عمرها تبكي على الحسين، ولكن أخير لحظاتها الأخيرة الإمام زين العابدين حاضر العلويات، ولكن أم البنين وجهت بوجهها إلى كربلاء. قالت ولدي عباس عول جعفر، ندبت أولادها. سألها الإمام زين العابدين أماه أنت قضيت العمر كله تبكين على الحسين، ليش هسه ذكرت أولادك؟ قالت لا تلومون خلوني يبكي ولا تلومون والله يما لا تلومون عزيز الولد يا ناس تدرون. نقول له يما على المتون عباس يما يا يما ريد تشيل جنازة امك على المتون يا يما والله انا ردك دوين إنا لله وإنا إليه راجعون. موفقين إن شاء الله، عبرتكم مرحومة بحق الشهداء عند الحسين، موفقين إن شاء الله. صلى على محمد وآل محمد.